وي اذا نستمروا اللي ما شافش لي فيديو اللي فاتوا باش يشوفهم. اذا نستمروا في ليكزارسيس 2. اذا calculer ou la simplifier les nombres suivants. اذا le premier nombre ln de 12 fois racine 3 de 3. Regarde à quoi ça. اذا عندي جداء نطبقوا على القاعده ديال ln de a fois b. ln de a fois b c'est ln de a plus ln de b. اذا ln de 12 plus ln de racine troisième de 3 qui est égal. شحال هي ln de 12 هاد de 12 نقدر نردها 12 مثلا هي 4 fois 3. اذا c'est ln de 4 fois 3. هاد 12 رديتها 4 fois 3 plus ln de هاد racine troisième de 3 racine d'ordre 3 de 3. بحال عندي 3 أس واحد هنا بحال عندي أس واحد. نطبقوا على هذيك القضيه اللي قلت لكم في لا فيديو الاولانيه لا فيديو اللي قبل من هذيك. اذا غاسين ديال غاسين troisième de 3 بحال عندي 3 أس مدى ln ديال اش ديال 3 أس مدى 3 هي اللي كاينه تحت أس واحد على 3. اوكي طبقنا على القاعده ديال غاسين دو ا أس ان هنا أس مثلا ا مثلا شنو كتساوي هذه هي ا أس R على N R على N. اوكي متفقين. هنا عندي بحال عندي واحد هنا واحد فوق 3 هنا واحد. اذا هي 3 أس واحد على 3 واحد على 3. اذا اللي كتساوي ln de 4 plus ln de 3. طبقت على القاعده ديال ln de a fois b c'est ln de a plus ln de b plus هنا عندي ln de a أس شي حاجه. هاد الأس ممكن ينزل تحت. يمكن هادي 1 على 3 ln de 3. ممكن هاد الأس هذا ممكن ينزل تحت 1 على 3 ممكن تنزل هنا تولي 1 على 3 ln de 3 ديال هاد الأساس. طبق على القاعده شوف القواعد اللي ما شافش القواعد يمشي يرجع للقواعد. هنا 4 ممكن نردوها هي 2 à la puissance 2. اذا سي ln ديال 2 à la puissance 2 plus ln de 3. هنا عندي ln de 3 plus 1 sur 3 ln de 3. ممكن نعمل ln de 3. إذا شنو غتبقى؟ بحال عندي هنا واحد مضروبة في ln de 3 بحال عندي واحد زائد هنا شنو بقات 1 sur 3 بحال عندك 5 ln de 3 زائد 7 ln de 3. شنو هي الحاجة اللي مضروبة في ln de 3؟ 5 و 7 يعني بين قوسين 5 زائد 7 كلها مضروبة في ln de 3. هنا الحاجه اللي مضروبه في ln de 3 هي واحد. الحاجه اللي مضروبه في ln de 3 هي 1 sur 3. درت لهم عمليه الجمع تعني الجمع مضروبه في ln de 3 بحال عملت في ln de 3. اذا هنا جوج ممكن تنزل تحت تولي عندي جوج ln ديال جوج. هنا جوج اللي غادي تنزل هاد الأس ممكن ينزل تحت زائد هنا توحيد المقام 3 زائد 1 اللي هي 4 على 3 ln de 3. إذا كنظن تبقى دايره بحال هكا كسامبليفي لو ماكسيموم. حنا درنا لا سامبليفيكاسيون لو ماكسيموم بوسيبل. ln de 27 sur 16 ln de a sur b ln de a ناقص ln de b يعني ln de 27 ناقص ln de 16 ln ديال الفوقاني ناقص ln ديال التحتاني ln ديال النوميراتور ناقص ln ديال الدينوميناتور المقام. ln de a sur b c'est ln de a ناقص ln de b اللي كتساوي شنو هي 27 كنظن هي 3 أس 3. إذا هي ln ديال 3 أس 3 ناقص ln شنو هي 16 كنظن هي 2 أس 4. بالعاني كنرد انا الأس باش نطبق عليها قاعدة الأس. هاد الأس ممكن ينزل تولي عندي 3 ln ديال 3 ناقص هاد الأس كذلك ممكن ينزل تولي عندي 4 ln ديال جوج. غتبقى دايره بحال هكا. عندنا نجيبو اكثر. ديرنييرمون ln de 6 شنو نقدروا نردوها؟ ما يمكنناش نكتبوا على شكل أس. ممكن نكتبوا على شكل جداء. 6 هي 2 في 3. إذا سي ln de 2 fois 3 حيت 2 fois 3 c'est 6
ونطبق على القاعده ديال الجداء ln دو ا فوا بي سي ln دو ا زائد ln دو بي سي ln دو 2 بلس ln دو 3. طبقت على القاعده ديال شي القواعد اللي درت لكم في الكور الاولاني ديال لا سامبليفيكاسيون، خاصك تكون حافظهم باغ كور وتطبقهم فقط. قاعده ديال الاس، القاعده ديال الجداء كيتحول للجمع، اوكي. القاعده ديال القسمه ln دو ا سور بي سي ln دو ا ناقص ln دو بي، طبقوها كذلك. الغاسين تعرف كيفاش تحولوا للاس، خاصك تكون عارف القواعد. ما كنتش عارف القواعد غتبقى حال فمك ما تفهم حتى لا، تبقى تشوف بعينيك. قواعد لما كانش عندك القواعد في الراس راه ما دير حتى شي حاجه. اذا سيتي ليكزارسيس 2. ندوزو ليكزارسيس 3. نمسحو هنا ديما دير بوز خد لا سوليسيون. Dans l'exercice 3, je pense résoudre dans R les équations et les inéquations suivantes. إذا أول حاجة عندنا équation l'exercice 3. إذا l'équation ln de 2x moins 1 moins ln de x égale 0. أول حاجة خاصني نديرها هي ندير مجموعة التعريف. ديما خاصك دير مجموعة التعريف ديال ليكواسيون ولا انيكواسيون. دابا هادي ايكواسيون نديرو لها مجموعة التعريف، يعني هاد ليكواسيون قد نسميها هاد ليكواسيون قد نسميها او. هاد ليكواسيون او عندها مجموعة التعريف. خاص الحاجة اللي تكون لاصقة في الألم خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. إذا شنو هي الحاجة اللي لاصقة في الألم؟ هي 2x موان 1، والحاجة اللي لاصقة في الألم كذلك كاينة x، كاينين جوج أشياء. إذا شنو هي مجموعة التعريف ديال او؟ هاد ليكواسيون وقتاش إلي ديفيني؟ x appartient à tel que بحال الدوام، معادلات المترجمه حتى هما خاصك دير لهم مجموعه التعريف ديالهم. x appartient à tel que الحاجه اللي لاصقه في الألم خاصها تكون بوزيتيف ستريكتومون. إذا 2x موان 1 خاصها تكون أكبر قطعة من الصفر. اي مازال كاينه عاوتاني حاجه اخرى، ها هي عاوتاني الان لاصقه فيها شنو؟ لاصقه فيها اكس، حتى هي هذيك الحاجه خاصها تكون اكس، خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. جوج اشياء، انت عندي جوج ديال الالانات. هذه 2x موان 1 خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، وهذه عاوتاني الالانات هي الحاجه اللي لاصقه فيها حتى هي خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. اذا نحلوا هذه المتراجع، هذه نحلوا هذه المتراجع، جوج متراجع، هذه محلولات اكس اكبر من 0 اكس اكبر من صفر، مزيان. وهذه 2x موان 1 حتى هي اكبر من الصفر. اذا نحلوها، نديرو المسلم x appartient à tel que 2x كبر من 1، يعني x مالها كبر مناش من 1 على 2. اي وهذه x كبر من 0، يعني x خاصها تفيريفي هذه وتفيريفي اي لو اي لوجيك هنا. اي هذه خاصهم يتفيريفيو بجوج. اذا شنو هي الحاجه اللي غادي تفيريفيو بجوج؟ اذا ما كانت عندي x كبر من 5 اي x كبر من 7، شنو هي الحاجه اللي كتختصرهم بجوج كديرهم بجوج في دقه واحده؟ هي x كبر من 7، حيت الا كانت x كبر من 7 راه اوبليغاتوار غتكون كبر من 5 صافي. اذا x كبر من 5 اي x كبر من 7 ممكن تختصرها لي تقول x كبر من 7، خليتي الكبير فيهم. انا عندي x كبر من 1 على 2، x كبر من 0، شكون هو الكبير فيهم؟ هو 1 على 2. اذا ممكن تاخدي 1 على 2. اذا ممكن تختصرها بحال هكا x appartient à tel que x كبر من 1 على 2، حيت الا كانت x كبر من 1 على 2 راه اوبليغاتوارمون ما غاديش تكون x كبر من 0. اي عدد كبر من 1 على 2 راه كبر من 0 بطبيعه الحال. اذا x خاصها تكون كبر من 1 على 2. اذا شنو هي مجموعه التعريف ديال المعادله x كبر من 1 على 2؟ اذا من 1 على 2 بلس 9. اذا هذه مجموعه ماذا؟ مجموعه التعريف ديال المعادله. دابا ندوز نحل المعادله، حلها عادي. اذا المعادله او ماذا تكافئ المعادله او؟ شي باش مزيان تسمي المعادله ما محتاجينش نكتب المعادله كامله وندير تكافئ، صافي نسميها او. المعادله او هي اللي فوقانيه. اذا نحاول نبدا الان تساوي الان. اذا شنو تولي عندي؟ الان ديال 2x موان 1 تساوي هاد ناقص الان دو اكس، نجيبها الجهه الاخرى كتساوي الان دو اكس. اي ولات عندي الان تساوي الان، ممكن نحيد هذيك الالان. اذا ماذا تكافئ؟ 2x موان 1 كتساوي x، حيدت الالان ماذا تكافئ؟ صافي طحت في معادله مية بسيطه. نخلي نجيب x هنا، اذا 2x نجيب هاد x لهاد الجهه، اذا موان x نجيب هاد ناقص 1 الجهه الاخرى هي 1. اذا 2x موان x سي x تساوي 1. اذا هذا هو الحل ديال المعادله.
لقيت اكس تساوي واحد. هنا خاصك تمشي تفيريفي هاد اكس، القيمه ديال اكس واش كتنتمي لمجموعه التعريف ديال المعادله. الا كانت كتساوي مجموعه التعريف غادي ناخذوها بعين الاعتبار، يعني هذاك هو الحل. الا ما كانتش كتنتمي لمجموعه التعريف اذا ما ناخذوهاش كحل، ما نعترفوش بها، ما ناخذوهاش بعين الاعتبار. اكس تساوي واحد، سير شوفوا واش كاينه في مجموعه التعريف. واحد على جوج بلس لانفيني، اذا واش كاينه هاد واحد واش كاينه في مجموعه التعريف؟ وي كاينه في مجموعه التعريف. اذا اي هاد واحد وهاد واحد مالها، نرجع للسطر، اي واحد كتنتمي لمجموعه التعريف. مزيان، واحد كتنتمي لمجموعه التعريف، اذا اس مجموعه الحلول. الو اس هي واحد. كون ما كانش كتنتمي لمجموعه التعريف ما كناش غادي ناخذوها كحل، صافي، ما كناش غادي ناخذوها كحل. حاول نختم هنا كذلك بي، لا كيستيون بي. اذا الان ديال اكس ناقص واحد أس اثنان كتساوي جوج الان دو تخوا. اذا هاد المعادله هذه كي غادي نديرو ليها حتى هي نفس الشيء، خاصني ندير مجموعه التعريف. اذا شنو هي مجموعه التعريف؟ خاص الحاجه اللي لاصقه في الالان، ولكن الحاجه اللي لاصقه في الالان بدلاله اكس، شي حاجه فيها اكس. ما تقولش لي فين ثلاثه لاصقه في الالان، راه ثلاثه باينه ستريكتومون بوزيتيف، ستريكتومون اكبر من صفر، ثلاثه اكبر قطعا من صفر. وكيفاش كنديروا الحاجه اللي لاصقه في الالان اكبر قطعا من الصفر؟ هذه الحاجه اللي كانت فيها اكس بطبيعه الحال. اذا هنا شنو هي الحاجه اللي لاصقه في الالان؟ هي اكس ناقص واحد اس اثنان كلها. شنو هي الحاجه اللي لاصقه في الالان؟ هي اكس ناقص واحد اس اثنان. اذا شنو هي مجموعه التعريف؟ نسميها هذه المعادله نقدر نسميها او. اذا شنو هي دي دو او؟ مجموعه التعريف سي اكس appartient à R tel que quoi؟ tel que اكس ناقص واحد اس اثنان اكبر قطعا من الصفر. عندك نسب ديال اكبر او تساوي، الحاجه اللي لاصقه في الالان خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني اكبر قطعا من الصفر. اذا اكس ناقص واحد اس اثنان اكبر قطعا من الصفر. اذا شكون هما لي اكس كي appartient à R كي فيريفي سا، كي فيريفي سيت ان ايكواسيون. حنا عارفين بان الاس اثنان الي كوا؟ الي توجور بوزيتيف. عارفين بان اس اثنان توجور بوزيتيف، او شي حاجه اس اثنان راها اكبر من زيرو، ولكن راها تقد تساوي زيرو، تقد تساوي زيرو. شي حاجه فيها اس اثنان ماشي اكبر قطعا من الصفر، اكبر او تساوي، هادشي اللي كنعرفو. اكبر تقد تكون اكبر من الصفر او تساوي الصفر، ولكن صغر من الصفر ما كايناش. وديرها في بالك هذه، اكبر او تساوي الصفر بالنسبه لاس اثنان كتكون اكبر او تساوي الصفر. دابا اكس ناقص واحد اس اثنان راه اكبر من صفر، ولكن ماشي اكبر قطعا من الصفر. علاش؟ حيت الا كانت اكس كتساوي شحال؟ وقتاش تكون كتساوي صفر؟ وقتاش تكون كتساوي صفر هذه؟ الا كانت اكس شحال كتساوي؟ الا كانت اكس كتساوي واحد، انت عطي واحد، عطي اكس كتساوي واحد، واحد ناقص واحد هي صفر، صفر اس اثنان هي صفر، صفر اكبر قطعا من الصفر. امبوسيبل، صفر ماشي اكبر قطعا من الصفر، صفر كيساوي صفر. اذا هنا شنو خاصنا نديرو؟ اكس ناقص واحد اس اثنان راه اكبر من زيرو، ولكن شنو؟ راه تقد تساوي زيرو. خاصنا نحيدو ديك الحاله ديال كتساوي زيرو. اذا شنو خاصني نمشي ندير هنا؟ شنو غادي نمشيو نديرو؟ خاصنا نحيدو الحاله اللي كتساوي فيها زيرو. اذا هنا غادي نديرو اكس appartient à R tel que quoi؟ خاص اكس مالها؟ خاص اكس خاصها تكون كتخالف واحد. علاش اكس خاصها تكون كتخالف واحد؟ كيفاش درنا ليها؟ قلنا مع عقلنا اكس ناقص واحد اس اثنان راه اكبر من زيرو. الحاله ديال اكبر من زيرو كاينه حيت فيها اس اثنان، ولكن شي كون كان داير ليا كون كانت عندي هنا اكبر او تساوي زيرو، صافي شنو هي مجموعه الحلول هنا؟ هي ار كامله، حيت اكس ناقص واحد اس اثنان راه اكبر او تساوي زيرو. ولكن هو واش بغا تكون كتساوي زيرو هنا؟ واش اكس ناقص واحد اس اثنان واش باغي او تساوي زيرو هنا؟ ما بغاش او تساوي زيرو، ما كايناش او تساوي زيرو. يعني شنو خاصو يدير؟ شنو خاصنا نديرو حنا؟ لا ما بغاش ندير بحال هكا. شنو خاصنا نديرو؟ واش هو بغا تساوي زيرو؟ بغا اكس ناقص واحد اس اثنان بغا او تساوي زيرو؟ ما كايناش او تساوي زيرو. اذا حنا شنو نديرو؟ اكس ناقص واحد اس اثنان كتخالف زيرو، حيت حنا دابا
إكس ناقص واحد أس اثنان متأكدين منها كبر من زيرو. صافي متأكدين منها حيت كاينة أس اثنان. ولكن واش بغيناها تكون كتساوي زيرو؟ واش بغيناها تكون كتساوي زيرو؟ لا ما بغيناش تكون كتساوي زيرو. إذا بغيناها كيفاش خاصها بغيناها تكون؟ بغيناها تكون كتخالف زيرو. اوكي إذا حنا درنا تخالف زيرو. ولات عندي من الأكبر ولات عندي تخالف الصفر. إذا تساوي إكس أبارتيان أ R tel que إكس ناقص واحد أس اثنان كتخالف زيرو. ممكن نحيد أس اثنان إلا كانت عندي شي حاجة أس كتخالف زيرو. ممكن الأس ممكن نحيدو. إذا شنو تولي عندي إكس ناقص واحد كتخالف زيرو. يعني سي إكس أبارتيان R tel que إكس تخالف ماذا؟ ناقص واحد نجيبها للجهة الأخرى هي واحد. هي الحاجة اللي كتبت في الأول، هي الحاجة اللي كتبت هنا، هي اللي كتبت هنايا في الأول مسحتها. أوكي؟ حيت تري كلار نورمالمون تري كلار. إذا إكس تخالف واحد. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ لي إكس كي أبارتيان أ سوف كو تيل كو إكس خاصها تكون كتخالف واحد. هذا هو الشرط، خاص إكس ما تساويش واحد. إذا شنو هي مجموعة التعريف؟ هي أ كاملة حيد منها واحد. إكس أبارتيان أ تيل كو إكس تخالف واحد. يعني أ كاملة حيد منها واحد. بغيت نكتب على شكل مجالات موان انفيني حتى لواحد، اتحاد واحد حتى بلس لانفيني. إذا هذه مجموعة التعريف. دابا نمشيو نحلو المعادلة أو تكافئ. المعادلة أو تكافئ. إذا هنا نحاول نكتبو على شكل ألان تساوي ألان. ها هي ألان كاينة. ألان ديال إكس ناقص واحد أس اثنان كتساوي هاد باش نربح ألان تساوي ألان كاينة جوج. نقدر نطلع عادي نطلع الفوق. نطبق على القاعدة ديال ألان ديال أ أس أ. نطبق على هاد القاعدة هادي. أ ممكن يطلع الفوق. ألان ديال أ أس أ. هنا ألان جوج ألان دو تخوا هي ألان ديال تخوا أس جوج. دابا الألان كيساوي الألان ممكن نحيد الألان. إذا تطلع عندي إكس ناقص واحد أس اثنان كتساوي تخوا أس اثنان. هنا شنو غادي نمشيو نديرو؟ باش نحيد هاد أس اثنان شنو كنمشيو نديرو؟ هنا المعادلات، تعرف شنو نقراو المعادلات في الأول في أولى بكالوريا ترون كومان، المعادلات مهمين. إلا كانت عندك دلتا أس اثنان كتساوي أ مثلا، إذا دلتا كتساوي راسين دو أ و دلتا كتساوي ناقص راسين دو أ. هادو هما الحالات اللي عندي. باش نحيد أس اثنان كندير راسين أو ناقص راسين. كذلك هنا شنو تولي عندي؟ باش نحيد هاد أس اثنان يعني تولي عندي إكس ناقص واحد كتساوي راسين ديال 3 أس اثنان، راسين ديال 3 أس اثنان و إكس ناقص واحد كتساوي ناقص راسين. دخلت راسين أو ناقص راسين. إذا هذا تكافئ. إكس ناقص واحد الغاسين مع أس اثنان كتمشي كتبقى 3 و إكس ناقص واحد كتساوي الغاسين مع أس اثنان كتمشي كتبقى ناقص 3. يعني إكس كتساوي ماذا؟ 3 جيب ناقص واحد هنا تولي 4، 3 زائد واحد هي 4 و إكس كتساوي ناقص 3 جيب ناقص واحد الجهة الأخرى. إذا ناقص 3 زائد واحد هي ناقص جوج. إذا جوج ديال الحلول هما جوج الحلول عندي. خاصني نمشي ولكن خاصني نمشي نفيريفي واش كينتمي لمجموعة التعريف. إذا إكس كتساوي 4 واش 4 كاينة في هذا المجال في هذه مجموعة التعريف؟ وي كاينة، هي كاينة هنا. إكس كتساوي ناقص جوج، واش ناقص جوج كاينة في هذه مجموعة التعريف؟ وي كاينة كذلك. الحاجة الوحيدة اللي ما كايناش في مجموعة التعريف هي واحد. إذا هادو بجوج الحلول. إذا عندي 4 appartient de E et moins 2 حتى هي appartient à DE. جوج كينتميو لمجموعة التعريف. إذا شنو هي l'ensemble de solutions؟ هي 4 موان جوج الحلول عندي بالنسبة لهاد المجموعة، بالنسبة لهاد المعادلة هادي. جوج ديال الحلول. أوكي. إذا فوالا، إذا هادي كانت المعادلة الثانية. نشوفو المعادلة الثالثة، نسحبو شوية هنا. المعادلة الثالثة شنو عندي؟ عندي متراجحة في سي، لا كيسيون سي. عندي ألان ديال
3 إكس زائد جوج خاصها تكون أصغر من الصفر. شنو هي مجموعة نسميها المتراجحة إي؟ إذا شنو هي مجموعة التعريف ديال المتراجحة؟ خاص الحاجة اللي لاصقة في الألم خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف، يعني 3 إكس زائد جوج هي الحاجة اللي لاصقة في الألم خاصها تكون أكبر قطعا من الصفر. إذا إكس أبارتيان à R تيل كو 3 إكس، هذه متراجحة اللي هي بسيطة، 3 إكس أكبر من ناقص جوج. إذا إكس أبارتيان à R تيل كو إكس أكبر قطعا من ناقص جوج على 3. إكس خاصها تكون أكبر قطعا من ناقص جوج على 3. إذا من ناقص جوج على 3 ما داخلاش، ناقص جوج على 3 أوفير حتى بلس لافين. إذا هذه مجموعة التعريف ديال المتراجحة. إذا دابا نبداو بالمتراجحة. إي ماذا تكافئ المتراجحة؟ شي كتلاحظوا المعادلات المتراجحة ضروري ندير مجموعة التعريف. يلا إي شنو كتكافئ؟ نحاولوا نديرو ألان مع الألان، ألان من هنا ألان من هنا باش نحيدو الألان. إذا ألان ديال 3 إكس زائد جوج أصغر، شنو هي زيرو؟ زيرو هي ألان ديال واحد، حيت ألان ديال واحد راه هي زيرو. ألان ديال واحد زيرو، كتبتها هي ألان ديال واحد، بالعكس باش يبان لي الألان من هنا والألان من هنا. إذا شنو غادي تولي كتكافئ هادي؟ نقدر نحيد دابا الألان مع الألان، تبقى لنا 3 إكس زائد جوج أصغر من واحد. يعني ماذا تكافئ؟ نخلي المجهول في جهة والمعلوم في جهة. إذا 3 إكس أصغر من واحد، نجيب هاد جوج لهاديك الجهة هي ناقص جوج. إذا ماذا تكافئ؟ إذا هي 3 إكس أصغر من ناقص واحد. إذا ماذا تكافئ كذلك؟ إذا إكس أصغر من ناقص واحد على 3. ولات عندي دايرة بحال هكا، إكس صغر من ناقص واحد على 3. إذا دابا إذا شنو هي مجموعة الحلول؟ المتراجحات الحلول لا سوليسيون ديما كتكون عبارة عن مجال، ماشي بحال المعادلات. المعادلات كتكون عبارة عن أعداد بين لامتين، ولكن المتراجحات كيكون عبارة عن مجال. شنو هو المجال تاع شنو هو لونسومبل دو سوليسيون؟ إكس صغر من ناقص واحد على 3، يعني من انفيني ناقص واحد على 3 ما داخلاش. ولكن ما تنساش الحاجة اللي كينساوها التلاميذ بزاف، تقاطع ماذا؟ تقاطع ماشي اتحاد، تقاطع مجموعة التعريف. مجموعة التعريف ماشي جيت وخدمتها راه كتبغي دير لوحة مابقاش خدام بها، كتكون عندي في التقاطع، كتكون عندي الحل اللي وصلت ليه تقاطع مجموعة التعريف اللي هي ناقص جوج على 3 بلس لافين. إذا هذه مجموعة الحلول. أغلبية كينسى التقاطع وارد البال. إلا بغينا نمشيو نحسبوا هذا التقاطع المجالين، التقاطع المجالي هو أنك ترسم المجال الأولاني بلون وترسم المجال الثاني بلون ودير تقاطع الألوان فين عندك اللونين معا. يلا نرسمو هذا المجال من ناقص ما لا نهاية حتى ناقص واحد على 3. أي ناقص واحد على 3 تقريبا هي هذه. ما داخلاش ناقص واحد على 3 ما داخلاش. ناقص ما لا نهاية. نمشي نرسم المجال الآخر، هذه ناقص واحد على 3. نمشي نرسم هذا باللون أصفر ناقص جوج على 3. فين جات ناقص جوج على 3؟ واش جات هنا ولا هنا؟ قبل ناقص واحد على 3 لا. إذا كانت هذه ناقص واحد على 3 ناقص جوج على 3 تكون هنا، حيت عندهم نفس المقام 3 ولكن جوج على 3 غادي تكون هنا. واخا تشوف جوج على 3 تقول عندك تكون هنا ولا لا تكون هنا، حيت فيها الناقص. شكون اللي كبيرة؟ ناقص 5 ولا ناقص 7؟ ناقص 5 هي الكبيرة، ناقص 7 كتكون لهاد الجهة، ناقص 7 أصغر حيت عندي الناقص ناقصات كنقارب جوج عدد فيهم الناقص. إذا ناقص جوج على 3 غتكون هنايا بلس لافين. فين عندي تقاطع اللونين؟ فين كاين اللونين؟ إذا أس شحال كتساوي؟ هذا المجال تقاطع المجال هي فين تقاطع اللونين. تقاطع اللونين في هاد البلاصة هادي. هذه ناقص جوج على 3 وناقص واحد على 3. إذا هذه تقاطع هذه راه هي ناقص جوج على 3 حتى ناقص واحد على 3. ناقص جوج على 3 ما داخلاش، ناقص واحد على 3 ما داخلاش. إذا هذه هي مجموعة الحلول أس. ممكن تحبس هنا، واللي عنده اللي ممكن اللي فاهم شويه تقاطع المجالات يمشي غادي يرسم هذا بلون، يرسم هذا المجال بلون فين تقاطع اللونين، فين كيتقاطعوا اللونين، فين كاين اللونين معا. عندي اللونين معا في هاد البلاصه هادي ما بين ناقص جوج على 3 وناقص واحد على 3. اذا هذه مجموعات الحلول. هذه راه هي هذه بحال صافي متفقين. ندوزو للديرني اكزومبل باش نساليو.
اشاك فوا كنديرو بوز ديما دير بوز وخذ مع راسك لي نوت. اذا دي عندي الان ديال اكس زائد جوج زائد الان دو اكس اكبر من الان دو 3. نسمي هاد المتراجحه نسميها اي. ديما المتراجحه ديالك تسميها. اذا دي دو اي خاص x appartient à r tel que الحاجه اللي لاصقه في الالم خاصها تكون ستريكتومون بوزيتيف. كاينه x زائد جوج اكبر قطعه من صفر اي كاينه عاوتاني x هي الان دو x خاص x هي خاصها تكون اكبر قطعه من الصفر. جوج المتراجحات اللي هما سامبل نقدروا نخدموهم هنا نيت. اذا x appartient à r tel que x كبر من ناقص جوج جبت هاد جوج بالجهه الاخرى هي ناقص جوج اي اكس كبر من زيرو. عندي جوج كبر بحال اللي درنا قبيله اكس ابارتيان ان تيل كو كوا اكس كبر من 5 و اكس كبر من 7. هي اكس كبر من 7 حيت الا كانت كبر من 7 راه كبر من 5 باينه. اذا هنا اكس كبر من ناقص جوج و اكس كبر من زيرو. شكون هو اللي كبير ناقص جوج ولا زيرو؟ زيرو. اذا هنا ممكن دير اكس اكبر من زيرو حيت الا كانت اكس كبر من زيرو راه زيرو كبر من راه اكس غادي تكون كبر من ناقص جوج. صافي اي عدد كبر من زيرو راه اوتوماتيكمون اكبر من ناقص جوج. اذا اكس ابارتيان ا تيل كو اكس كبر من زيرو. اذا شنو مجموعه التعريف؟ اكس كبر من زيرو ستريكتومون. اذا زيرو ما داخلاش بلس لانفيني. فوالا اذا هذه مجموعه التعريف. الوغ اي ماذا تكافئ؟ شنو نديرو هنا؟ عندي الان دو اكس بلس 2 بلس الان دو اكس. باش نردو الان مقارنه الان ديما الفكره هي هذه ما كتعاودش. الان وحده مننا باش نحيدو الان. عندي الان ديال شي حاجه زائد الان ديال شي حاجه. الان زائد الان هي الان ديال الضرب. نطبق القاعده ديال الان دو ا فوا بي هي الان دو ا زائد الان دو. هنا الان دو اكس بلس 2 زائد الان دو اكس هي الان دو اكس بلس 2 مضروبه في اكس. صافي نطبقوا على القاعده ديال الجمع. الان دو ا زائد الان دو بي هي الان دو ا. قواعد اللي كنا درنا في الفيديو اللي فاتت. اذا هنا تولي عندي الان دو اكس بلس 2 فوا اكس اكبر من الان دو 3. نديرو نحيدو الان مع الان شنو تبقى؟ اكس بلس 2 فوا اكس اكبر من 3. فاش تفكر انا نشرو اكس فوا اكس سي اكس او كاري بلس 2 اكس ونجيبها 3 لهاد الجهه تولي عندي موان 3 اكبر منها. طحت في متراجحه اللي هي بسيطه متراجحه من الدرجه الثانيه. باش كنخدموها بالدلتا اكس 1 اكس 2. اذا شنو نحسبو دلتا؟ دلتا هي بي اس 2 ناقص 4 ا سي. شحال هو بي؟ بي هو جوج. اذا جوج اس 2 ناقص 4 ا هو واحد. هو اللي كاين هنا. السي هي ناقص 3 السي هي ناقص 3. اذا هي 4 ناقص ناقص زائد 4 في 1 هي 4 زائد 3 في 3 هي 12. 4 زائد 12 هي 16. دلتا كي دايره دلتا هنا؟ دلتا اكبر من الصفر. شحال غادي يكون عندي من الحل؟ جوج ديال الحلول. صح هنا؟ اذا جوج ديال الحلول. اذا اكس 1 اذا اكس 1 ريغال موان بي بلس راسين دلتا سور 2 ا. بي هي شحال؟ بي بوحدها هي جوج. اذا موان بي هي موان 2 بلس راسين 16 نقسم على جوج في ا هي شحال؟ ا هي واحد. اذا هي ناقص جوج زائد 4 نقسم على جوج. ناقص جوج زائد 4 هي جوج. جوج نقسم على جوج هي واحد. اذا نحلو الأولاني اكس 2 ايكال ناقص بي ناقص راسين دلتا نقسم على جوج ا ايكال بي هي جوج. اذا ناقص جوج ناقص راسين 16 نقسم على جوج في ا جوج في واحد. اذا ناقص جوج ناقص 16 اذا ناقص جوج ناقص 4 نقسم على جوج. اذا هي ناقص 6 على جوج اللي هي ناقص 3. كنا كنعرفو نديرو الحساب. لا طابل اكس من موان انفيني حتى بلس لانفيني. الحلول مرتبين ناقص 3 1. الحاجه اللي كندرسو الاشاره ديالها اكس اس 2 زائد جوج اكس
ناقص 3. هنا كتكون عندي في وسط الحلين عكس إشارة أ، إشارة أ بوزيتيف عكس إشارة أ نيجاتيف، حيت أ كتساوي 1 بوزيتيف، إذا عكس إشارة هو الناقص. إشارة أ إشارة أ بلوس بلوس. إذا شنو هي مجموعة الحلول أس؟ شنو بغينا حنا؟ هذه بغينا أكبر أو تساوي صفر، أكبر أو تساوي صفر. ها فين عندي أكبر أو تساوي صفر؟ هنا من موال انفينيتا ناقص 3، ناقص 3 داخلة حيت عندي أو تساوي الصفر، اتحاد هذا حتى واحد داخلة واحد، ولكن هذا كله بين قوسين، هذا كله تقاطع ماذا؟ تقاطع مجموعات التعريف. هذه مجموعات شي ما ننساهاش انا، شيء ما كننساهاش، واخا نبقى مجموعة الحلول وندير تقاطع مع تقاطع مع مجموعة التعريف. هذه أغلبية كينساوها التلاميذ، وبالتالي يضيعوا النقاط في هذه القضية هذه. إذا نرسموها باش نرسمو هذا التقاطع، شنو نديرو؟ شنو نرسمو هذا اللي بالصفر؟ نرسموه بلون مثلا، نرسمو إذا الموال انفيني حتى ناقص 3، ها ناقص 3 ها الموال انفيني، واحد بلس لانفيني، إذا هي واحد، انا رسمت هذا اللي اونتر بارونتيز رسمته، هو ساليت معاه بالصفر. دابا نرسم مجموعة الحلول نرسمها بلون اخر الابيض، من صفر حتى بلس لانفيني، صفر ما داخلاش حتى بلس لانفيني. فين كاين التقاطع؟ اذا شنو هي مجموعة الحلول؟ فين كيتقاطعوا اللونين؟ فين عندي اللونين معا؟ عندي في هاد البلاصة، عندي من واحد حتى بلس لانفيني، اذا من واحد إذا هذه مجموعة الحلول. طيب فوالا مجموعة. إذا جيسبيغ هادشي يكون مفهوم. عاودوا الناس تشوف معايا الفيديو من الأول باش نقدروا نستمروا. إلا شفتي معايا الفيديو من الأول راه إن شاء الله ما يخصك والو، أوبليغاتوار ما غادي تفهم معايا شي شوية الدوائر اللوغاريتمية. أوكي، إذا رونديفو بروشان فيديو إن شاء الله.